يلا تاج راسك السوري ولك حيوان، تاج راسك، منعلم عليكم ولك. تبلع تبلع ماتريكس. يسعد دينك لا بين، يسعد دينك. روح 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 روح. مستلمهم مكان، مستلمهم مكان، rotation قوي جدا، ماخذ له مكان يخوف، مش عارفينه. ماتريكس يا ستار، خلاص يا غدار يا ابو الورك، وين كاروت يا رب، ملا قوة، ملا ضربة، ملا aim، ملا jump، ملا drop shot، ولكن اخر شيء مات، اخر شيء مات يا عمري، يا عمري يا وولف، يا عمري شو عملت يا وولف، يا وولف. عوافي يا بي، كيفكن؟ شو الاخبار؟ ترددت كتير قبل ما اعمل هذا الفيديو، بس لا، لهون وبس. ماشي، لهون وبس. زهقنا شيء اسمه دراما خيي، ماشي؟ زهقنا انك تجي تتعدى على بلد وتحكي على بلد، زهقنا انه تفكر العالم كلها ما قادرة تحكي، لا حتحكي العالم. اللي فاتوا عم يحضروا هلا مين انا ومين وشو عم يعمل هذا الزلمه، انا حقول لكم انا مين. انا اسمي وولف، لبناني عايش بالمانيا، streamer صار لي تقريبا مدة 4-5 شهور، لاعب ببجي مش محترف، يعني انا بلعب بس على ال live، ما بلعبش تحت ال live ابدا. وحبينا شغلة ال streaming ونتسلي العالم ونتسلى، وخصوصا بعد قصة كورونا اللي خلتنا نقعد بالبيوت وما عندنا شيء نعمله. أسست clan اسمه ال WO نسبة للولف لاسمه، و90% من ال clan الموجودين مع الشباب اللي هن اخواتي هن من سوريا. ايوه حبايب القلب من سوريا. اول ما بلشت ال clan كنت انا الوحيد اللبناني الموجود بال clan. موضوعي موضوع سامر وحود اللي الله يهنيه، اول شيء نقول له مبروك وان شاء الله الذرية الصالحة يا بيي. بس نومتك وبعدتك عن العالم، عن اللايفات وعن اليوتيوب بسبب الزواج يا بيي، يمكن خفت شوي مشاهداتك، فقلنا هات لنلعبها دراما. قصتك تقريبا بعتقد كل streamer او كل YouTuber عربي صار يعرفها. لتعمل مشاهدات ولا تعمل دراما، علقت مع اخواتنا من السعودية من الخليج، علقت بلد ضد بلد، خلصت غبت فترة، رجعت علقت مع اخواتنا من العراق. تروح وتجي وتحكي وتشيل وانا ومدري شو، وال APN فوق والباقي كله تحت. يا بيي هاي الايد ما فيكش ترفعها على طول، نزلها نزلها تقبرني، خليها هيدي كرمال بس تحمل طاوة وتفنش لاعب ببجي مش محترف وتشوف حالك انه اخذت حق السوريين بالطاوة. يا اخي اللي بده ياخذ حق السوريين بالنسبة للي صار بلبنان، انا حكيت عنه ما هذا الشيء قبل ما ترجع انت من الزواج يا بيي وتفتح لايفاتك وتحكي عن هذا الموضوع. ال post حتشوفوه هلا هون او على اليمين او على اليسار، انا لما منزله شوفوا تاريخ ال post، الصورة وشو حكيت. واذا بترجعوا على ال live انا بهيدي الليلة شو حكيت، بتعرف اللبناني حكي قبل السوري عن اللي صار. نحن ما اسمهم لاجئين اخواتنا السوريين، اسمهم اخواتنا هدول، هدول اصحاب بلد يا بيي. مثل ما انت قلت في الصالح وفي الطالح اكيد، بس ما تجمل شعب ولا تحكي. يعني انت نزلت واحد بالطاوة، يمكن ولد، يمكن ولد خيي ما انه محترف، واخذت لكم حقكم يا السوريين، وقفت لي على البوشينكي وعم تقول لهم هيك. تحية لكل سوري، هي الطاوة منعلم عليكم ولك حيوان. طب هيدا الشيء اللي عملته نزال اعمله بلبنان، نزال على المخيم على لبنان يا بيي، نزال قل لهم انا ابن سوريا وانا مجبور فيكم، مع انه نحن ما حنقصر. وانا اعلنت انه ارباحي بالفيسبوك وفقه من جيبتي الخاصة لمدة شهر حانزل انا بايدي او حدا من عائلتي تحت بلبنان وحيعطيهم اياهم بالايد للعالم اللي تضررت تحت، لا عن طريق جمعية ولا شيء. بدك تاخذ حق بلدك يا بيي، نزال على الارض، نزال فرجيهم انا ابن سوريا. وتحية لكم. تاج راسك السوري ولك حيوان، تاج راسك. السوري بتقول تاج راسنا، حبيبي لك السوري خاينة، والسوري بحياته نحن ما قصرنا نحن معه ولا هو قصر معنا. مرقنا بحروب كتير وما حدا بينسى حرب تموز 2006، استقبلتونا وفتحتوا لنا بيوتكم يا بيي، ونحن ما قصرنا معكم. روحوا شوفوا بلبنان نحن كيف مستقبلين كمان العالم. ما عم اقول لك كل لبنان مثل بعضه، بس في الصالح وفي الطالح. الطاوة اللي شفت حالك فيها كتير يا بيي، للاسف الشديد حتشوف بالفيديو هلا يا بيي اللي انت عم تسمعني يا سامر يا وحود، حيوصلك الفيديو اكيد حيوصلك، باي طريقه حيوصلك يا بيي. انت نزلت واحد ولد هيك عم يلعب ببجي مش محترف، وانبسطت كتير طاوة، ماشي. الفيديو حتشوفه بنفس اليوم اللي انت نزلت، تاني يوم اللي وقت صارت قصة التيك توك والعالم عم تحكي وتبهدل وتسبسب وتشيل وتحط، رجعت لك squad ك الاساسي من ال ABN لحالي ب scrim على اللوبي، والفيديو حتشوفوه، انا مجهز لكم كل شيء هلا حبايب القلب. مش عارفينه ماتريكس يا ستار، خلاص يا غدار يا ابو الورك وينه كاروت يا رب، ملا قوة ملا ضربة ملا aim ملا jump ملا drop shot، ولكن اخر شيء مات، اخر شيء مات يا عمري يا عمري يا وولف يا عمري، شو عملت يا وولف يا وولف، وين كنت قاعد؟ حتشوفوا كل شيء. مشكلتي مش هون، مشكلتي مش انه رجعت ال ABN العالم دار وماتريكس والبلد والشاب الثالث ما بعرفه، لانه انا ال ABN خيي تعبرني ما عنديش اصلا، يعني ما انا افتش عليهم، صعبت scrim وجينا مع بعض وتواجهنا اخر ال zone. ومشكلتي مش عم لك مش اني رجعتهم على اللوبي، مشكلتي انه ال streamer يه اللي عندك يا سوري يا اصيل، علمهم كيف يحكوا على ال live على العالم، علمهم هي كلمة خرا انت اللي معلمهم اياها، هذا مستواك. كيف طحرته؟ خير ربك مطير باللون الخرا. انت حقك تكون عنصري على بلدك على راسي وعيني، بس احترم اللي مقابلك. مش كل فترة بدك تعمل مشكلة مع بلد يا بيي، حتى كرمال تجيب لي دراما وتقعد لي على ال live وحاطط لي الخواتم وعم تشيل وعم تحط. تقبرني، علم streamer يه تبعك واللعيبة تبعك كيف يحكوا على ال live ات على العالم. انا لما نزلتهم وكنت انا live ورجعتهم على اللوبي يا بيي، على ال live موجود وحتشوفوها هلا كمان، انا قايل هلا بتشوفوها، انا حفوت عند علم دار وحقول له ابعث له 5000 star وقول له عاشت ايدك ونحن اخوه اللبناني والسوري. دقيقة شوي انا حابعث له اياها، حابعث له star ات واقول له نحن اخوه. فتت على ال live على تبعه العلم دار، لقيته عم يقول عني bot مكمبر. يا ابني يا علم دار انت لعيب scrim ات، اذا ما بتعرف ال scrim ات تعال عنا لنعلمك، نحن clan W يا بيي. 100 لاعب بيتواجهوا اخر ال zone، فاذا انا اخذ position عليك وعمل rotation وشلتك انت وصاحبك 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 ورجعتك على اللوبي، ما فيش داعي تقول على ال live لو رجعت هذا noob هذا bot. والله خايف، انا بدي خاف. قسما بالله bot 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 bot، اقسم بالله لو ضل ساعة لك، ضل ساعة ما يضربك، ضل ساعة ما يضربك، خايف خايف خايف، هو كتير خايف. يا ابني انا بدي خاف من لعبة، انا بدي خاف منك بلعبة. طلع على شكلي حبيبي، طلع، شايف هذا الوش؟ بكفيك الاسم يا بيي، ليش بدي خاف؟ It's a game يا بيي، هيدي لعبة، ما تدخلوا السياسي، خلوا العالم عم تنبسط باللعبة. هلا ما فيش سوري الا ما عنده صاحب لبناني باللعبة، ليه بدكم تفرقوا بيناتهم؟ وبعدين ما شاء الله على ال team، واحد بيقول له لك لابس مثل لبس الخرا، يا عيب الشوم عليكم. انا فايت اقول لك انا خيك وابعت لك stars وشوف حالي انه تواجهت انا وياك، بليك حكي علي بسيطة، يمكن مستواكم هالقد، ويمكن كيف بدي اقول لك اياها، بس لا ما حقولها، ما حقولها. انا بفتخر وبقولها هلا قدام العالم يا بي، مش كرمال مشاهدات، مناطر اليوتيوب يصرف علي. فوت على live ات وشوف انا مين وشو عامل للعالم حبيبي. انا فايت اتسلى، بس انا كمان العالم اللي بتتابعني لما يقولوا لي ابن سوريا لك شو عم يحكي عنه، لك شو عمل، كمان حقي انا اخذ لهم بالحق باللعبة، باللعبة حبيبي، مش بطاوه فنش لك واحد من سوريا واطلعوا هلهل انه فنشت لك واحد من سوريا بالطاوه، خذوا حقكم يا لبنانية. لا حبيبي، طاوه نحن بنقلي فيها بيض، ماشي؟ بيض، بتعرف شو معنات بيض؟ ايوه، نحن بنشيلكم بالسلاح باللعبة، مش واحد squad كله. الفيديو حتشوفوه من منظوري وحتشوفوه من منظور علمدار وشو حكي عني، bot وخايف، مزبوط، بس هذا ال bot يلي عامل حالك محترف رجعك على اللوبي انت و squad ك. تحياتي لكل الشعب السوري، انا ما فايت اعمل مشاكل ولا فايت اعمل شيء، بس بدك تلعب بالنار اللبناني مش حقلك تاج راسك. نحن الأرزة الله، ومن بعد الأرزة هي تاج راسنا يا بيي، ما حدا تاج راسنا، ما قصرنا. اللبناني رفع لك راسك بحربه مع اسرائيل. لبناني هزم اسرائيل يا بيي، انت لازم تكون شايف حالك قد الدنيا. ما بديش احكي سياسة، ما بديش احكي شو بنعمل، انا هيدي بس حتى لكم يا عالم يا اخواتي، والله العظيم السوري خيي قبل اللبناني، وانا على العالي بقولها، السوري خيي قبل اللبناني. وصلت؟ اخواتي السوريين عرفوا من تتابعوا، حبايب القلب عرفوا من تتابعوا. في شيء عم يصير اسمه فتنة، بس هي خلص هيدي العنصرية اللي عندي سامر، يعني وقت اللي بلش ما كان هيك، بس الله بيعطي. خلينا ساكتين، خلينا ساكتين. عرفوا من تتابعوا حبايب القلب. انا مدير الاشراف عندي على الفيسبوك سوري، اللي بيشتغلوا معي هون بألمانيا اخواتي من سوريا. افهم بقى، خليها لعبة، وبدك تحكي وتواجه وتعيط وتصرخ، هيدك ما تقول الأبئان فوق، الأبئان صاروا تحت، ولا بعد تصرفك صاروا تحت. العالم عم تبعت لي رسائل ما بيمثلنا كلياتنا، فما تقول الأبئان فوق والكل تحت. احفظ الاسم ال W، حتشوفه كتير حبيبي على الطيارة وحياتك. حتى لو نزلتني طاوة أنا ما بزعل، ماشي، بس تقبرني، احترم الناس اللي عم تحضرك والناس اللي عم بتفوت كرمال كلمتين انت بتقولهم عم تفوت تسبسب للعالم. ما بدنا نلعبها وسخة. انا بحترمكم اخواتي السوريين، والابي اللي انت عم تحكي عنهم اللي فوق، حبيب القلب سامر اذا عم تسمعني، في كم واحد عندك بال clan اساسيات وضلوا معك على ال live، محادثات الواتساب تبعهم عندي موجودة، شو حكيين عنك لإلي وشو قايلين لما طلبت اول مرة بالزمانات هيك قصة طويلة قديمة هيك، قالوا لي شو بدك، مش بحاجة لمصاري، هو تعال نحن بنعمل لك اللي بدك اياه، ومحادثات الواتساب موجودة، اذا بدك ببعث لك اياها خاص، بس اكيد بعد ما انت تدق لي توصلك الرسالة بالضبط. هذا ال clan اللي عندك، ما بحبش ارمي فتن ولا بحبش الدراما، بس الظاهر لحتى رد عليك حتفسروها دراما. لبناني وبفتخر، الحمد لله رب العالمين، وراسي دايما عالي يا بيي. واخواتي السوريين انا بس انوجع بروح لعندهم بقول لهم بضلهم اخواتي، وبقولها برجع بالصوت العالي اخواتي. والموجودين عندنا بلبنان ما اسمهم لاجئين يا كلاب، اسمهم اخواتي. مثل ما بلبنان في الصالح والطالح، بكل البلدان في الصالح والطالح. فبتمنى منك يا سامر محمود تكون من الصالحين يا بيي، لانه اللي بيرمي فتنة بتعرف عند الله شو هي الفتنة. ما بدي اطول عليكم كتير، حتشوفوا الفيديو، وهيدا مثل ما بيقول مش حقول لك رديت حق اللبنانية، لا، لفرجيك انه سهل تلعب لعبه وتربح ضد شخص ما بدها شيء، ورا الكمبيوتر ورا الايباد كتير سهل تعمل بدك اياه. بس اذا زلمة هذا الحكي نزال حكيه بالشارع قدام حدا يا بي، حمال طاوة قدام الشارع يا بي، واللي بزرك واللي قلت عليه واللي علي بزرك، يلا عليك وعلي علي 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 بزرك وتاج راسك. ليش بدك تجيب سيرة بيو للشب؟ شو عمل له بيك يا بي؟ بيو شو عمل لك؟ بتقبل حدا يجيب سيرة بيك؟ الله يخلي لك أهلك. بزيادة لهون كان معكم أخوكم كاش وولف اللبناني اللي بيفتخر بإخواته السوريين. سلامات يا بيي. قدامك محمود، تعال عندي محمود، محمود ارجع ارجع. يا حبيبي سعد دينك يا ولد. علم دار نوكته نوكته العلم دار. فنشو فنشو. فنشتو فنشتو. فنشو فنشو. يسعد دينك. شفت لي ردة فعل رولكس؟ صوت. انا انسى. الجبل قدامك ولا؟ عم يحضروا لنا stream snipe، هاي المشكلة. تبلع تبلع دينك. دينك. تبلع تبلع. هاي الابي عندنا خليك اثنين. مكانك، خليك مكانك. هاي الابي عندنا اثنين ولك. خليك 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 مكانك، اسمعني. إيه. والله العظيم اسطورة. تبلع. واللي خلقني اسطورة. ماتريكس. يسعد دينك. لا، لا، الابي شيلني، شيلني، شيلني. الابي عندي، يسعد دينك. روح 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 روح. دمه طلقة، دمه Enemies طلقة. ahead. لعن ام الكمبرة لك، وين قاعد؟ يا الله ضاع aim شوي. شباب ركز معي، نوكت واحد، في واحد بالفتحة تحتكم، تحتكم بالفتح. غطي لي غطي لي غطي لي. ايوه تحتك تحتك، ماتريكس اذا بتنص بتشوفه. ايوه بهي القندة، ايوه بهي الفتحة، بهي الفتحة. هاي الاول فنشو، الثاني وراه، الثاني وراه، انا نوكته. بس تحتك في واحد بالضبط، ها بدي اياك تنط له. في واحد هون كمان. ما بدي ما بدي نط، ما بدي نط. حاول تقرب تشوفه بالله عليك. بلد بلد بلد، انت عم تشوفه؟ لا لا بلد، افهم علي شوي بلد. في واحد تحتك كمان هون، ها خلي بالك بلد، افهم علي. ايه يسار يسار يسار. 40 اس ما شلتوه؟ لا تقعد، هذول قوم ورانا. قوم ركز معي بلد، قوم يسار. في وراي. امشي يسار، ما حدا بيشوفك. يسار يسار، طلع يسار قدامك بوجهك هون. ليكو ليكو بوجهك، لك ليكو بوجهك يا بلد. لا يا الله، لا يا الله. يفضح عرضه، خير ربك مطير من لون الخرا. وينه ماتريكس؟ بالله عليك اعمل له حركة نط عليه. ايه هون تحتك يسار يسار. ليكو ليكو يا زلمة اثنين يا بشر. الله لا يوفقك يا ليش ناروتو. نطيت؟ ليش ما قلت لي اثنين؟ ليش ما شلته؟ مفكر واحد انا بس. ناروتو شلون ما شاله؟ انا اخذني ما عاد شفت. هيك. على يا ولد، ينزل فيه ولا لا، يمشي يعديله ولا ما يعديلوش. على مدار، على مدار، على اليسار الماتريكس موجود، ابن البلد يا ولد، يا ماتريكس يا مجنون، يا ماتريكس يا لعيب. على مدار، على مين؟ على WK ينزل knock على دي محمود المحمود، ال knock مش حاضر عليه من الوول. bye bye GG. على مدار الماتريكس موجود، حاضر ابن البلد، حاضر ابن البلد. على مين؟ ال aim القوي M7 يا ابن البلد، وين ماشي له؟ وين رايح له؟ ينزل knock، bye bye ولا لا؟ دمه خلاص، دمه يحاول، دمه نصه، دمه نصه، يحاول يعمل له، يحاول يعمل شو؟ يعمل يريف نفسه ليبين. حاضر ناروتو فوق يستنى فيهم. على مين؟ هل ياخذون في طارات على مدار ولا لا؟ التار لعلى مدار ولا لا؟ الماتريكس على محمود، والله جاب التار. الماتريكس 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 قاعد عنده رولكس تحت، الرولكس جنبه تحت، الرولكس ممكن جنب واحد على السريع يضربه ينزله خلاص، يدور فيه البلد تحتهم. الفورتس يطلعوا لكم فوق حيشيلوكم، الفورتس يطلعوا فوق حيشيلوا، اذا الفورتس طلع فوق على التلة حيشيلوكم يا ABN. هنا يستنى فيه، لا رولكس يستنى فيه خلاص يحمي ال nade. ممكن ماتريكس، يلا يا ماتريكس، يلا يا ماتريكس، يلا يا ماتريكس، خلينا نشوف، خلينا نشوف ال ABN الماتريكس وينه. يلا يا ماتريكس، يلا يا ماتريكس، يلا يا ماتريكس، البلد المجنون عباية على V12 يا ستار. ABN ناروتو يا اسطورة، ABN ناروتو على برام ينزل اول ميرو وال damage على برام. البلد ينزل knock من W وولف، الوولف الوولف بدا، الوولف بدا الغدرات من عند الوولف، الوولف يغدر فيهم، يغدر في ال ABN مارتين، غدر في عالم دار، ويغدر في الثاني هو من البلد. يجيبوا الوولف، الوولف مطلوب دوليا، مطلوب حيا او ميتا، مطلوب حيا وميت. مستلمهم مكان، مستلمهم مكان، rotation قوي جدا، ماخذ له مكان يخوف، مش عارفينه. ماتريكس يا ستار، خلاص يا غدار يا ابو الوولف. وينه ناروتو يا رب؟ ملا قوة، ملا ضربة، ملا aim، ملا jump، ملا drop shot، ولكن اخر شيء مات، اخر شيء مات يا عمري، يا عمري يا وولف، يا عمري شو عملت يا وولف، يا وولف؟ وين كنت قاعد؟ اعطيني مكانك، كلمني، علمني وين كنت واقف، وين كنت متخبي، وين كنت واقف تستنى في مين؟ ملا مكان قاعد فيه، قاعد لك في مغارة يا عمري، قاعد في المغارة يدوروا فيه واحد واحد. كيف خشيت لها هذا المكان؟ ما شافوكش، ما روكش، ما شبحوكش، ضربوهم الولف الثعلب ولا الذيب؟ هو الذيب، هو الذيب، هو الذيب.